صوت صفير البلبلي هيج قلبي الثملي، الماء والزهر معا مع زهري لحظ المقلي. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم تيمني غزيل عقيقلي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 وقد غدا مهرولي، والخوذ مال الطرب من فعل هذا الرجل. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي، قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل. وفتية سقونني قهوة كالعسل، شممتها بأنفي أزكى من القرنفل. والطبل طب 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 طب